السلام عليكم. آخر حاجة توقفنا فيها بطبيعة الحال هو لو طابلو دو ريبارتيسيون دي شارج انديريكت. داكوغ فوالا. دونك دابا غادي نشوفوا لا ديتيرميناسيون دونشينمون دي كو، يعني بروسيس دو برودكسيون، يعني كيفاش كدير لا سوسيتي حتى كدير لا برودكسيون بطبيعه الحال، يعني شنو هما المحاور ولا المحطات اللي كدوز منها لونتربريز. داكوغ دونك اول حاجه كديرها لا سوسيتي هي كدير لاشا. داكوغ يعني كتشري لا ماتيير بروميير. داكوغ فوالا. دونك من بعد ما كتشري هاد لا ماتيير بروميير هادي يعني كتستوكيها. داكوغ يعني كنهضر هنا على ستوك دو ماتيير بروميير. دونك هنا كنهضر على لاك دابروفيزيونمون. داكوغ فوالا. من بعد كنهز لا كونتيتي اللي انايا بغيت نديرها لا برودكسيون، بالتالي درت لها كتكون عندي نوع ديال لا برودكسيون. داكوغ فوالا. بعد ما كتكون عندي لا برودكسيون داكوغ كنستوكي هاد لي برودوي هادو، كو سوا دي برودوي فيني ولا سيمي فين. دونك كنستوكيهم من بعد دونك كتجي المرحله ديال لا ديستريبيسيون. داكوغ فوالا. دونك غادي نعاود. دونك عندنا لاشا. داكوغ من بعد كنستوكي هاد لاشا، من بعد دونك كتجي المرحله ديال لا برودكسيون، من بعد كنستوكي هاد لا برودكسيون هادي كو سوا برودوي فيني او لا برودوي سيمي فيني، ومن بعد دونك كندير ما يسمى فوالا لو ستوك. ايفيدامون دونك فوز افي لا ديستريبيسيون، يعني لا ديستريبيسيون يعني سي لو كا جات لو فونت. بيان. دونك اول حاجه غادي نشوفوها بالنسبه للاشا، غادي نشوفوا نحسبوا لو كو داشا. اشنو هو لو كو داشا؟ تبعوا معايا مزيان الله يرضي عليكم باش نفهموا شنو كنقصدوا بلو كو داشا. Donc on suppose أننا شرينا la matière première. La valeur ديال la matière première هي 2000 درهم. داكوغ فوالا. بالنسبة للترونسبور ديال باش نوصل هاد لا ماتيير بروميير لونتربريز ديالي خسرت عليها بطبيعة الحال 100 درهم، وبالتالي ملي نحسبوا لو توتال كنلقاو 2100 درهم. بيان. دونك هاد 2100 درهم هو لو كو داشا. دونك سي جامي سولتك قلت لك اودي شحال هو ولا شنو هو لو بري داشا، بطبيعه الحال لو بري داشا هو 2000 درهم. داكوغ فوالا. ولكن لو كو داشا راه هو فوالا سي لو توتال بطبيعه الحال، يعني لو بري داشا بلس لي فري داشا. داكوغ فوالا. دونك اون جينيرال دونك كنحصلوا على هذه القاعده هذه، انا لو كو داشا يبقى تو سامبلومون سي لو بري داشا بلس لي فري داشا. نشوفوا ان اكزرسيس باش نفهموا اكثر. دونك لا سوسيتي ا رياليزي زوبيراسيون سويفونت. دونك دارت لوبيراسيون ديال لاشا. داكوغ دونك شرات 3 كيلوغرام دو ام دو لا ماتيير بروميير ام 100 درهم لونيتي، وشرات 4 كيلوغرام دو ماتيير بروميير بي 500 درهم لونيتي، وبالنسبه لي فري داشا بور شاك ماتيير هو 5 دراهم، يعني فري دو ترونسبور دو شاك فوالا، يعني فري داشا باردون هو 5 درهم pour chaque matière. Donc, travail à faire, déterminer les coûts d'achat pour chaque matière première. Donc, on a deux matières premières. On a la matière première M et la matière première N. Donc, je vous la solution, s'il vous plaît. Donc, بالنسبة la matière première M, donc, ديما quand tracé le tableau de fait 4 colonnes. Donc, élément, la quantité, le prix unitaire, la valeur unitaire, ou donc, on a la valeur totale. Là, le coût total. D'accord? Voilà. دونك تحت ايليمون كنكتبوا لو بري داشا، من بعد كيكون عندي لي فري داشا. داكوغ من بعد كيكون عندي ما يسمى به لو كو داشا. بيان. دونك انا شحال شريت 3 كيلوغرام دو ام. بيان. دونك 3 كيلوغرام بطبيعه الحال دونك لا كونتيتي ديال فري داشا بطبيعه الحال هي 3 كيلوغرام، لا كونتيتي ديال لو كو داشا هي 3 كيلوغرام. داكوغ فوالا. دونك دابا نشوفوا لا فالور يونيتير. لا فالور يونيتير ديال لو بري داشا الاول ديال ام داكوغ هو 100 درهم. 100 درهم. لي فري داشا هو 5 درهم. دونك انايا باش نحسب لا فالور توتال يكفي انني ناخذ لا كونتيتي ملتيبلي بار لا فالور يونيتير. باغ اكزومبل دونك 3 مضروبه في 100 كنلقى 300 درهم، كناخذ 3 مضروبه في 5 كنلقى 15 درهم. داكوغ فوالا. دونك كنجمع التوتال يعني كنلقى 315. انا باش نحسب لا فالور يونيتير ديال لو كو داشا ماشي كندير 100 زائد 5، لا غلط، كناخذ لا فالور توتال مقسومه على لا كونتيتي توتال، يعني كناخذ 315 مقسومه على 3، وبالتالي كنلقى 105. داكوغ هذا هو الخطا اللي كيديروه تقريبا الاغلبيه ديال التلاميذ. داكوغ فوالا، يعني ما ديروش سيل فو بلي. دونك بور لا ماتيير بري نفس الحاجه. دونك اليمون لا كونتيتي لو بري يونيتير. دونك فوز افي دونك 4 كيلوغرام فوالا. دونك لو بري يونيتير 500 درهم، لا فالور توتال 2000 درهم. نفس الحاجه بالنسبه لي فري دونك 20 درهم.
وبالتالي لو كو توتال هو 2020 داكوغ 2020 درهم. انا ملي نبي نحسب لا فالور يونيتير كناخذ 2020 مقسومه على 4 كيلوغرام وبالتالي كنحصل على 505 كيلوغرام. دونك هادشي اللي كان اخوان في هذه الحصه هذه بكل عجاله بطبيعه الحال. ميرسي بيان بور فوتر اتونسيون. دونك على بروشين ان شاء الله.